اهلا اهلا، اكي دايرين؟ اش اخباركم؟ عرفتوا داك الفيديو ديال المعرض وهذا الفيديو بيناتهم شي سيمانه تقريبا. بغيت نرتاح، عرفتي واحد العيا رجع عليا انا لخديجه، واحد العيا رجع علينا بحال ما عرفتش دايز علينا شي كاميو والله. هذا باش ارتاحيت بناء على الطلب ديالكم بزاف اللي من نهار دخلت لهاد الدار وانتم كتقولوا لي ساره بغينا نشوفوا دارك، ساره بغينا نشوفوا دارك. ما كانش الوضع ديال الدار يسمح لي انني ندير لكم home tour، واخيرا جاء الوقت المناسب. دوشت، نشفت شعري، درت شوية الزازونونو، شي حاجه دايرة واحد ال crayon دايرة rose ودايره فوق منه هذاك ديال ال gloss ديال الفلفله، هاي كيحرق. دابا راه كنتشوى، هذا ديال الفلفله كيدير لك شوية ال volume. انا ما خاصنيش ال volume ولكن عجبني نبقى نتشوى، كيدير شوية ال volume. كاميرا ماذا اللي عندها les lèvres ديالها شوية صغار ممكن ديرها، كيتباعوا عند مالين المكياج. شريتو 15 درهم ولا 20 درهم بحال هكا، 15 وقيله. هاد مالين المكياج كيتباعوا، قولوا ليه عطينا ال gloss ديال الفلفله هذا، شوف مصوره فيه الفلفله، رخيص ماشي شي حاجه، عرفتي زوين كيدير لك volume زوين، كديريه من الفوق هنا. ما علينا، حنا غنبداو دابا في ال tutoriel ديال المكياج. كنا ساره اتينا بالمفيد، واحد الشميشه، واحد الجو زوين زوين زوين. ديري اختي الزاز، دايرة سميتو اش كيقولوا لهم هذا، خويتمات. مهم نبدا لكم منين غنبدا؟ نبدا لكم من باب الدار هذا باش ندخل البيت. نبدا من باب الدار ندير لكم داكشي ديال home tour، ولكن في الدار ما نقاداش، ماشي شي حاجه، ولكن قبلوا عليا نتوما ماشي برانيين. بالاصرار ديال بزاف منكم انا غندير لكم هذا حيت عارفاكم ماشي برانيين. كوزينه باقا شوية مرونة ما جمعتهاش. ايش ثاني؟ صافي، داك الماريو اللي كان عندي في الوسط الصالون اللي كان محطوط داير ليا حاله هو اللي حيدته دابا عاد باش غندير لكم ال home tour. علاش هودتو هبطتو الكراج لتحت؟ حيت مازال ما تباعش، تنهضروا عليه من بعد. يلا قولوا بسم الله، هل انتم جاهزات؟ يلا ندير لكم الباب. دابا هذا هو باب الدار، كتدخلوا من الدار كتدخلوا من الباب، كتلقاو هنا واحد ساره واقفة، كتلقاو هنا واحد المراية ياسين بعد بحال هكا. هادي هي l'entrée ديال الدار وليدي، l'entrée بحال هكا. هاد الاضاءة وهادشي اللي في les spots وداكشي اللي في الدار حمقني، داكشي اللي كنبغي. l'entrée بحال هكا، ومن بعد بنات انا نوقف في باب الدار باش نوريكم الدخلة منين كتدخلوا. بحال هكا كتدخلوا كتلقاو راسكم وسط الدار directement. هذا الصالون هنايا ال salle à manger درتوه بحال هكا. هذا اللي ما لقيتش ليه بلاصة هذا البعلو ماشي مشكل. هكا ال salle à manger، هنا تلفازه على الاقل تلفازات بحال القهوة ماشي مشكل، تنعيط عليه وهبطها ليا شي شوية. هادي باقا ما خصني نجيب نجار باش يمونطيها ليا حيت مازال فيها شي لعيبات راهما كيسمعوا فيكم تما، خاصها تقاد مازال ماشي مشكل، ما زرباناش. كدوروا هكا كتلقاو الصالون، فوتوياتي وبيانويا بحال هكا. الصالون مازال ما كاملش، الدار كاملة مازال ما كاملاش، mais bon الحمد لله. فوتوياتي اختي فوتوياتي عقلتو إيه. عجبوني هاد les détails هادو، هاد الاضاءات هادو اللي داروا، هاد المهم هاد اللعيبة هادي اللي داروا، هادي خصني نحيدها من هنا. هاد اللعيبة هادي اللي داروا هنا وهنا حمقوني حمقوني، كيعجبني نبقى نشوف فيهم شاعلين، ما كيعجبونيش نشوفهم ما شاعلينش، ديما كنشعلهم، ديما تلقاوهم عندي شاعلين. بلاتي جينا اختي حقوق النشر ولا شي حاجة هنينا. ها في مسلسل تركي، هاي ماما تجي تفرج دابا. باقي الخاميه ما جاش السيد. شوف هاد السيد اللي تقبلنا نشوفو خرجوا التقبات حتى لهنا، خصنا المعلم نعيط عليه يصايبهم. الخاميات مازال ما جاش شي واحد، ما لقيناش شي واحد اللي يصايبهم لينا. ها انتم، ها هي الخاميه هنا حاطينها. هادوك les tableaux اللي كانوا عندي في البيرو في المحل، كانوا عندي ثلاثه، الثالث راه ما عرفت فين خشاتو ماما. هكا الشجيره ديالي الشهيرة اللي كتكون في الصالون بحال هكا بحال هكا. ونمشيو دابا لبيتي. هنا حمام، دابا نوريكم كلشي. هذا بيتي كتدخلوا ليه هكا. اول حاجة كتلقاو على اليمين غنقول لكم فران، الله يستر. حمام اللي الباب ديالو كيتحل هكا وكيتحل هكا في نفس الوقت. نحلو هكا باش يبان لكم مزيان بحال هكا. حمام تا هو الاضاءة ديالو غزاله. درت هاد العلاقة في هنايا بحال هكا. فيه نيت تا هو douche و toilette. زوينة هاد اللعيبه، عجباتني. كتقدري تحلية هكا وتقدري تحلية هكا. حيت كنت شفت واحد التعليق، شوفوا واش كاتبين لي هنا، الله يرحم باكم. ها انتم قدور، شكون هاد قدور اخويا؟ علاش كتبوا لي هنا قدور في الباب؟ خاصني نمسحها كل نهار، نقول لهم غدا نمسحها وكنساها. قدور، علاش قدور؟ علاش قدور؟ المعلم واقيلا كاتب سميتو. حيت قلت لكم كنت لقيت واحد les commentaires كانوا قالوا لي كون غير الباب ديال الحمام يتحل على برا، حيت كنت حليتو المرة الاولى فاش كنت وريتكم كنت حليتو هكا، كنقولوا لي كون غير كان كيتحل على برا من الاحسن، زعما باش ما يضيقش الدنيا. لكن تا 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 تنبدا لهم ندير شي مراية تما لداخل، ماشي مشكل. هذا يا لاله بيتي، كنت مجبده هنايا. هذا بيتي فيه حتى هو الاضاءات هكا، وكتجي هذه حتى هي هكا كيشعل الضو من هنا. حياتي فيها الضوء بزاف، اضواء الشهرة. عندي الناموسيه حتى هي كتشعل بالضو هكا. يا كنقول لكم اضواء الشهرة تابعيني يا اختي. شي وحده انا اللي كنضحك نقول لك شي وحده حاسه براسها. لا اختي الله يستر، لا يورينا داك النهار اللي نحسوا براسنا ولا نشوفوا براسنا راه حنا في العالي، في العالي على الناس. لا المهم هادي ال coiffeuse ديالتي. كنت انا في جديدة هاد الايام على قبل ان شاء الله المعرض الجاي. ماما جابت واحد البنت، عاونتها في الدار، هي اللي لقيتها، قادت لي هاد la coiffeuse هادي بحال هكا. الشنطة شوفي كاين بحال هكا حتى نعاود لها داكشي. المهم ماشي مشكل، المهم تجمع داكشي وصافي. ايوا هنا اذا كاينه الشمس، هنا كاين هاد الماريو الصغير حطيته هكا، لا شميشه حطيته بحال هكا. بيبي ساره، ساره كبيرة عندها 18 عام، و ماما هكا. تنخرج تصاور ولادي ان شاء الله بحال هكا. وهذا ماريويا. نكملو نبدل ال batterie ديال هادي ونرجع لكم. بحال هكا كتدخلوا هنا الحمام. بلاتي هذا ال détail خاصني ضروري نشعل الضو فيه. وهنا نشعل هذا الضو. هذا الدار كلها فيها اضاءه زوينة الحمد لله، داكشي اللي كيعجبني بحال هكا. بحال هكا. نطفيو الضوء. كنخرجوا من الحمام كنجيو هنا البيت. ولادي وبيت ماما في نفس الوقت. ماما كيعجبها دائما التغيير. الناموسيات كانوا تما في هاد الجهة هادي، وهاد المريو هذا كان هنا. دابا ملي جيت من جديدة دابا لقيتها بدلات الموديل. هادو كتقدروا تلاصقوهم، كتقدروا تفارقوهم هما وحده بوحده هكا. ان شاء الله ملي يجيو وليداتي ان شاء الله ينعسوا هنا في بيتهم بحال هكا. البيوت اللي يعجبني فيهم مضويين هكذا. ماما راه في الكوزينة ما عادش كدير. يعجبني في البيت هما انهم مضويين مشمشين، عرفتوا الحرارة اللي كتولي تسرحوا تما يسخنوا لكم العظيمات والله. فهذا بيت، باب الدار، بيت ولادي، بيتي، الحمام ديالي، الصالون بحال هكا. انا غنمشي نوريكم الكوزينة. كوزينه بنات بحال هكا. هذاك البيب اللي محلول هكا ما ديوش عليه، غندير ليه واحد الباب ديال الالومنيوم ولا شي حاجة، غير اضطرينا نحيدوه بحكم la machine à laver ما كتحلش مزيان. هادشي علاش هذه هي كوزينتي بنات. هاد الزربيه هذه جايبها معايا، كلشي جايبها معايا راكم عارفين. جبتها هنا درتها هنايا انا وماما بحال هكا. كوزينه شوية مرونة ولكن قبلوا علينا وصافي، ما عندي ما نخبي عليكم. عجبني اللون ديال الكوزينة، العود ديالها هادشي اللي بالكحل وال marron، جا واحد التناسق اللي زوين اللي عجبني. وخصوصا الحاجة اللي عجبتني اكثر هي هاد الزليج هذا اللي كيسحابني انا غير plaque، كنت قلتها لكم كيسحابني غير plaque، لكن زليج كحل. وهذا الشيء حتى هو غنبدلو. بزاف اللي منكم صيفط لي في الانستغرام واحد الفيديو ديال ما عرفتش كيقولوا لي واحد اللعيبة كيديروا كيولي كحل، راه شفتوا البنات. شكرا لكم بزاف بزاف، وبزاف منكم اللي صيفطوا لي نفس الفيديو، شكرا لكم. وهاد البوطه هذه غادي تبدل حتى هي، غندير بوطه électrique، ماما ما عادش كدير. ايوا الفران تا هو كيجي في الكوزينة دابا صافي، ولاو الكوزينات كيجيو équipés، bien équipés، كلهم كيجيو فيهم. كون غيديروا لنا الصبانه وما كاين الماعن تما معاهم. ايوا شنو تاني، ثلاجه هكا. وهذه هي داري. غطفى ليا الكاميرا، عرفتي بدلت ال batterie نسيت ما شارجيتهمش بجوجهم. ماماتي الزوينة لاباس عليك؟ لاباس. اش اخبارك؟ اطفى الكاميرا. بنات بغاو يشوفوا عليكم. بغاو يشوفوا دارنا. لاباس عليكم. درت ليهم دويره في الدار. يعني مع صحيحتكم. لاباس عليهم. مع شيبر. ايوا الحمد لله اللي جا في وقته ما يتلام. داكشي اللي كاين. كنتمنى تكون عجباتكم الدار البنات. هذه هي داري، الدار اللي شرات ليا ماما الزوينة، ماماتي الزوينة. الله يخليك ليا ماماتي الزوينة. نعم صح. ورا شي بوس. ورا شي بوس. ديري العكار، ديري ال gloss غيلصق فيك. خليك ليلي. ايوا هادشي اللي كاين. الله يسهل على كل واحد فيكم يدير دارو. عرفتي شنو هو الاحساس ديال تكوني جالسة وما كتفكريش في الاول ديال الشهر ولا الاخر الشهر غيجي يدق عليك مول الدار يقول لك اري لي الكرا. اكثر راحة والله العظيم. الله يسهل على كل واحد. هاد الاحساس كنت حاساه سنين وانا كنحس بهذاك الاحساس والخوف والهلع، وكتفكري كتخلصي دابا وكتفكري عاوتاني الشهر الجاي، والايام دغيا كدوز دغيا دغيا دغيا. عرفتي شنو واحد la psychologie ديالك كتولي في شكل. والله هاد الراحة ديالك كتقولي الله داري حيوطي، ما كاين اللي دق عليا يقول لي اري اري اري. الله يسهل على كل وحده فيكم، الله يناول كل وحده فيكم داكشي اللي كتمنى، والله يسهل على كل وحده فيكم دير دويرتها واخا غير صغيرة، واخا ما عرفتش شنو، ماشي ضروري تكون شي حاجة كبيرة، المهم ما يدقش عليك مول الكرا. الحمد لله. كنشكركم بزاف بزاف بزاف، تهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.